نحث الخطى نحو درب الجنان ونرسم دربا للقيا الرسول. أخذنا طريقا نريد الحياة لنضمن فيه العلا والوصول. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن من القواعد المتكررة عند أهل العلم أنه لا دين إلا بجماعة، ولا جماعة إلا بإمام، ولا إمام إلا بسمع وطاعة. وهذه قاعدة عظيمة ينبغي لكل مسلم أن يفهمها وأن يعمل بموجبها. لذلك جاءت النصوص في كتاب الله وفي سنة النبي عليه الصلاة والسلام بالتأكيد على هذا المعنى الذي هو لزوم جماعة المسلمين. لذلك يقول الله جل وعلا: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ومما جاء في تفسير هذه الآية أن المراد بحبل الله هو الجماعة، كما صح عن ابن مسعود رضي الله عنه وغيره من أهل العلم. وكذلك نهى الله سبحانه وتعالى عن التفرق، فقال: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. فهذا يدل دلالة واضحة على أهمية لزوم الجماعة والتمسك بها. كذلك جاءت النصوص متضافرة ومتكاثرة في سنة النبي صلى الله عليه وسلم بالتأكيد على هذا الأمر، فقال عليه الصلاة والسلام: إن الله يرضى لكم ثلاثا ويكره لكم ثلاثا. ومما ذكر قال: وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ولذلك قال النووي رحمه الله: وفي هذا أمر بلزوم جماعة المسلمين والتآلف بينهم، وأن هذه من قواعد الإسلام. وأيضا في حديث حذيفة رضي الله عنه الطويل المعروف والمشهور حينما قال: يا رسول الله، أفرأيت إن لم يكن لهم إمام؟ قال: تلزم جماعة المسلمين وإمامهم. تلزم جماعة المسلمين وإمامهم. قال: فإن لم يكن لهم إمام قال: فاعتزل تلك الفرق ولو أن تعض على أصل شجرة. كل هذا يا أحبة يدل على أهمية التمسك بجماعة المسلمين ولزوم إمامهم. فإذا عاش المسلم على هذا المبدأ وتمسك بهذا المنهج فإنه يثمر له ثمرات عظيمة، من أهمها أنه يكون من الفرقة الناجية التي أخبر عنها النبي عليه الصلاة والسلام. وأيضا حفظ المجتمع من التفرق والأحزاب ومن وقوع الفوضى والفتن التي تنتج عن الإخلال بهذا الأمر العظيم. وكذلك لزوم جماعة المسلمين لها مقتضيات، فمنها السمع والطاعة لولي الأمر، كما أخبر بذلك النبي عليه الصلاة والسلام في أحاديث كثيرة، وأن يتمسك الإنسان بمنهج أهل السنة والجماعة في هذا الأمر العظيم. فيجب علينا أن نتواصى بهذا المبدأ وهذا المنهج، وأن نؤكد عليه دائما وأبدا حتى ينجو المسلم بإذن الله جل وعلا، ويكون من أهل السنة والجماعة التي أخبر عنهم النبي صلى الله عليه وسلم. أسأل الله يوفق الجميع لما يحب ويرضى، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. نحث الخطى نحو درب الجنان ونرسم دربا للقيا الرسول. أخذنا طريقا نريد الحياة لنضمن فيه العلا والوصول.